Dans la série d'exercices, le cours de la tension électrique, dans la série il y a 4 exercices. L'exercice 1, il y a l'oscilloscope. 1. Quelle grandeur est représentée sur l'axe horizontal? Quelle est son unité? Et donc, on a dit que l'axe horizontal, la grandeur c'est le temps. Ou l'unité c'est le milliseconde. Donc, la grandeur, c'est le temps. Ou l'unité, il y a le milliseconde. 2. Quelle grandeur est représentée sur l'axe vertical? Quelle est son unité? Dans l'axe vertical, on la tension. Ou l'unité de la tension, il y a le volt. Il y a la tension électrique. Ou l'unité, il y a le volt. V. 3. Quelle est la sensibilité verticale? Et dans la sensibilité verticale, il y a يعني l'échelle اللي كناخذوه يعني كل تدريجه شحال فيها من فولت. لان في vertical كنحسبوا لا طونسيون يعني بالفولت. اذا هاد لا سنسيبيليتي فيرتيكال كنلقاوها في هاد لو بوطون دو سنسيبيليتي هي اللي كتكون بالفولت باغ ديفيزيون. اذا هنايا غادي نمشيو لهاد لو بوطون غادي نشوفوا شحال خدينا كنلقاو بان كيشيروا لنا لهاد 5 فولت باغ ديفيزيون. اذا لا سنسيبيليتي verticale, il m'a qu'à dire SV ou la SY est égale 5 volts par division. يعني كل division غادي يكون فيها 5 volts. 4. Quel est le balayage? Le balayage هو la sensibilité horizontale. هو l'échelle اللي كناخدوه في هاد l'axe horizontal. يعني غادي نمشيو لهاد لو بوطون اللي فيها هنايا لو طون باغ ديفيزيون غادي نلقاو بان راه خداوها 0.2 ملي سكوند. اذا هنايا لا sensibilité horizontale ou la SX est égale 0.2 millisecondes par division. يعني 5. Quelle est la valeur maximale de cette tension? إذا بالنسبة la valeur maximale Umax قلنا هي la plus grande valeur في هاد لا كورب. إذا la plus grande valeur كاينة هنايا. باش نعرف شحال كنضرب هادو نومبر ديال لي ديفيزيون في هاد لاكس فيرتيكال. اذا كاين دو ديفيزيون اذا كنضرب اكس ولا y يعني لو نومبر ديال لي ديفيزيون في لاكس فيرتيكال فوا لا سنسيبيليتي فيرتيكال يعني اس y. اذا لو نومبر دو ديفيزيون كاين دو ديفيزيون اذا دو ديفيزيون فوا لا سنسيبيليتي فيرتيكال هي 5 فولت باغ ديفيزيون. اذا اللي غادي تعطينا 10 فولت. اذا هذه هي لا فالور ماكسيم. 6. quelle est la période de cette tension? اذا بالنسبه لا بيريود قلنا هي الوقت فين كيتعاود داك نفس الشكل ديال هاد لا كورب. يعني نفس الشكل كيتعاود باغ اكزومبل الا خدينا من هاد النقطه غادي نمشيو حتى غادي يبدا يتعاود نفس الشكل. اذا حتى لهنا اذا هذا هو اللي غادي يبدا عاوتاني يتعاود. اذا باش من هنا حتى لهنا غادي نشوف شحال من ديفيزيون. اذا 1 2 3 4 5 6. اذا لقينا 6 ديفيزيون غادي نضربوها في هاد لا سنسيبيليتي هوريزونتال. اذا هنايا كندير سي اكس فوا اس اكس اللي هي لو بالاياج ولا لا سنسيبيليتي هوريزونتال. اذا اكس لقيتها هي 6 ديفيزيون وعندنا لا سنسيبيليتي horizontale il y a 0.2 millisecondes par division. إذا اللي غادي تعطيني c'est 1.2 millisecondes. إذا هذه هي x يعني من هنا حتى لهنا هي x. ونقد نحسبها من هنا يعني نشوف هاد الشكل من هنا حتى لهنا غنلقى بأنه كيعاود عاوتاني يتعاود. يعني هاد x نقد نحسبها من هنا حتى لهنا. اذا الا حسبتها كنلقى 1 2 3 4 5 وعندي هنايا واحد النص وهنايا نص هي 6 ديفيزيون. وهاد y هي هادي فلاكس فيرتيكال. 7. quelle est la fréquence de cette tension? اذا بالنسبه لا فريكونس f est égale C1 divisé par t. اذا C1 divisé par t c'est 1.2 millisecondes. خصني نحولها ضروري للسكوند هي 10 fois moins 3 وغادي تعطيني تعطيني في هذه الحالة سي 833 هرتز.
إذن هذه l'unité ديال الفريكونس. 8. Quelle est la valeur efficace de cette tension؟ إذا بالنسبة لا valeur efficace غادي نحسبوه انطلاقا من لا valeur maximale. إذا حنا كنعرفوا la relation entre هاد la tension efficace ou la tension maximale. إذا كنديرو la tension maximale divisée par racine de 2. إذا c'est 10 divisé par racine 2 c'est 7,07 فولت. نطلبوا منا كيفاش نقدروا نحسبوه. اذا كنحسبوه ب 1 فولتمتر. اذا هنايا هو اللي كيعطيني فولتمتر، هو اللي كيعطيني واحد هاد لا فالور افيكاس ديال هاد لا طونسيون فاريابل. Exercice 2, on considère le circuit électrique suivant. إذا عندي هاد لو سيركوي هادي اللي مبرونشيه مع لوسيلوسكوب. اذا هنا واخا ما بينش لوسيلوسكوب ولكن راه عاطينا لونطري وعاطينا لا ماس دو لوسيلوسكوب. dans laquelle des tensions est visualisée par l'oscilloscope. واش لا طونسيون يو بي سي؟ اذا فاش كنقول لا طونسيون يو بي سي هو هذا هو يو بي سي. فاش كنقول لا طونسيون يو سي بي اذا قلنا ديما هاد لا فليش كتمشي لجهه النقطه الاولى، هذا هو يو سي بي. اذا شكون في هاد لا طونسيون اللي كنحسبوا؟ اذا كنشوفوا بان اللي غادي نشوفوا في لوسيلوسكوب، اذا كنشوفوا هاد النقطه بي راه مبرونشيه مع لونطري دو لوسيلوسكوب، وهاد هاد النقطه سي راها مع لاماس، وبالتالي هاد لا طونسيون اللي غادي نشوفوا في لوسيلوسكوب هي لا طونسيون يو بي سي. اذا و بي راها مع البلس ديال الجينيراتور. اذا غادي نشوفوا هاد la tension UBC. إذن la tension c'est UBC. 2. On observe un déplacement de la ligne lumineuse de 1,2 division vers le haut. Déterminer la valeur de la tension mesurée, sachant que la sensibilité verticale vaut 5 volts par division. إذن هنايا فاش كنشوف بأن راه عندي une ligne lumineuse، يعني راه هاد لوسيلوسكوب راه يعني كنشوفوا فيه واحد لا طونسيون اللي هي كونتينيو، لان ما كتبدلش، هي راه عباره على اون ليني. وبالتالي باش نحسبوا هاد لا طونسيون هادي شنو كتكون كتساوي؟ هي قلنا لو نومبر دو ديفيزيون هي 1,2 ديفيزيون فوا لا سونسيبيليتي فيرتيكال. اذا في داك ليكرون غيبان لنا بحال هاد الشكل، غادي يبان لنا واحد لا ليني فيرتيكال فيغ لو هو. اذا بحال هكا. اذا هذا راه طونسيون كونتينيو. اذا كان نضربوا هاد النومبر دو ديفيزيون ف لا سونسيبيليتي فيرتيكال سي 5 فولت بار ديفيزيون est égal c'est 6 فولت. اذا هاد لا طونسيون اللي كنحسبوه هي 6 فولت. Exercice 3, on branche un voltmètre aux bornes d'une pile et on mesure la tension sur différents calibres. إذا هنا كنستعملوا un voltmètre numérique باش نحسبوا la tension entre les bornes d'une pile، يعني واحد العمود. إذا بالنسبة لهاد لو فولتمتر راه اختارينا، يعني كنديروا الميزور ببليزيور كاليبر. ما عرفتش واش باين لكم هنايا الكاليبر، راه كاين هنايا 20 وهنايا 100 وهنايا كتبين 200 وكتبين حداها ميلي وهنايا كتبين 2. فاش ما كيكتبوش لونيتي حداها يعني راه الفولت، فاش كيكتبوا هاد ام يعني راه الميلي فولت، هنا راه الفولت. Par quel calibre doit-on commencer lorsque l'on ne connaît pas l'ordre de grandeur de la tension؟ اذا هنايا فاش كنكونوا كنحسبوا بواحد الفولتمتر نيميريك ولا فولتمتر ايغوي اللي عنده هاد لو كاليبر، يعني ضروري خصنا نختاروا لو كاليبر لو بلو غران. عاد كان يعني حتى كنشوف داك القيمه التقريبيه ديال داك لا طونسيون، عاد كنبدا نحقق، عاد كنبدا يعني نصغر في لو كاليبر ديالي. اذا هنايا بار كيل كاليبر؟ اذا بار لو كاليبر بار لو بلو غران كاليبر. دو quel est l'intérêt de changer le calibre؟ اذا حنايا علاش كنبقاو نبدلوا هاد لو كاليبر؟ حيت كنبغيو نقلبوا على واحد لا فالور بلو بريسيز ديال هاد لا طونسيون.
3. Que signifie l'indication sur l'afficheur pour la mesure C؟ إذا la mesure C لقينا بأن 1 وحدها 1 فيرغول. إذا فاش كيعطيني هاد لو فولتمتر هاد لانديكاسيون هادي كيعني بأن راه هاد لا فالور هاد لو كاليبر اللي اختاريت راه هو صغر من لا فالور اللي باغي نحسب، وبالتالي راه خصني دغيا نبدل هاد لو كاليبر، يعني نزيد القيمه ديالو، يعني باش ما تحرقليش هاد لاباراي. 4. Quel est le calibre le mieux adapté؟ إذا بالنسبة لو كاليبر لو ميو ادابتي غادي نشوف هنايا عندي 20 فولت. إذا في 20 فولت عطاني 1.5، في 100 فولت عطاني 1، يعني هيا هنايا البريسيزيون غادا وكتهبط، هنايا هنا راه 1.5. بالنسبة لهادي راه قال لي بأن هاد لو كاليبر راه صغير، يعني هذا ما يمكنليش نختار، لأن راه زيرو هاد 200 ميلي فولت راه هي 0.2 فولت، يعني راه صغيرة من هاد لا فالور هادي. و لا فالور الرابعة هي 1.48. كنشوف بأن هذه هي لا فالور اللي هي أكثر دقة، يعني بلو بريسيز من هاد لي فالور كاملين. إذا هنايا 4 لا فالور لو كاليبر لو ميو ادابتي هو لو كاليبر 2 فولت. écrire le résultat de la mesure. إذا le résultat de la mesure c'est يعني فاش كنختار أنا 2 فولت في لو كاليبر شحال غادي يعطيني لا طونسيون سي 1.48 فولت. إذا هذه هي لا فالور اللي غادي نحسب ديال لا طونسيون، وبالتالي الا عاودت رجعت لهاد كاليبر هذا لو كاليبر 20 فولت راه كبير بزاف من 1.48. هاد 100 فولت راه كبير اكثر من 20، داكشي علاش هنا غادا البريسيزيون وكتصغر. هاد 200 ميلي فولت راه صغر من هاد لا فالور هادي، وبالتالي راه ما خصنيش نختار. اذا لو كاليبر اللي مزيان هو 2 فولت لانه هو اللي قريب من هاد لا فالور ميزوري. Exercice 4, on considère le circuit du schéma ci-contre. إذا هذا le schéma فيها plusieurs dipôles وعندي générateur وعندي des voltmètres اللي كيحسبوا des tensions entre les bornes ديال هاد les dipôles. Pour chacun des voltmètres, indiquez le nom de la tension qu'il mesure en fonction des noms des points placés sur le circuit. إذا كل voltmètre غادي نحددوا شكون هو لا tension اللي كيحسبوا هاد الفولتمتر. Par exemple هاد الفولتمتر V1 واش كيحسب لا tension UAB ولا UBA. إذا هنايا كنشوف بأن هاد كوم هو داك لا بورن نيجاتيف ديال الفولتمتر راه مرتبطه مع البوان بي. اذا هنايا راه غادي تكون مرتبطه، هاد البوان ا غادي تكون مرتبطه مع داك لا بورن بوزيتيف اللي كيكون مكتوب فيها في. اذا هاد لو فولتمتر في 1 شنو غادي يكون كيحسب هاد لا طونسيون او ا بي، يعني لا طونسيون كنبداو بالنقطه اللي مرتبطه مع هاد لا بورن هادي. اذا بالنسبه للفولتمتر في 2 عندي هاد بي مرتبطه مع هاد لا بورن كوم، يعني لا بورن نيجاتيف، وعندي هاد البوان سي مرتبطه مع لوتر بورن ديال لو فولتمتر، وبالتالي هاد لا طونسيون كي ميزور لو فولتمتر في 2 هي لا طونسيون او، يعني هذه هي اللي مرتبطه مع البلوس ديال الفولتمتر، يعني راه كيحسب لنا او سي بي. بالنسبه لو فولتمتر في 3 اذا هاد في 3 الفولتمتر 3 كوم مرتبطه مع البوان دي و سي مرتبطه مع لوتر بورن، يعني راه كيحسب لي لا طونسيون او سي بي. de représenter chacune de ces tensions par une flèche. اذا فاش كنبغيو حنايا نمثلو هاد لا طونسيون قلنا بون فليش اللي كيكون غادا لجهه النقطه الاولى. اذا هنايا باش نمثل هاد لا طونسيون او ا بي راه هاد لا فليش غادي تكون غادا جهه ا. اذا هذا هو او ا بي. بالنسبه ل او سي بي اذا او سي بي غادي تكون غادا لهاد النقطه سي، اذا هذه هي او سي بي. وبالنسبه ل او سي دي اذا هنايا دي باردون هنا راه دي، اذا او سي دي راه غادي تكون في هذا الاتجاه، يعني غادا جهه هاد النقطه الاولى اللي هي سي. 3 لي فالور ميزوري سون، يعني لي فالور اللي كيعطيها لي الفولتمتر الاول هي 3.4 فولت، والفولتمتر الثاني كيعطيني موان 2.8 فولت، والفولتمتر 3 كيعطيني 5.8 فولت.
quelle est la borne positive du générateur. إذا باش نعرف la borne positive du générateur غادي نرجع المونتاج. إذا عندي هنايا هاد لا فالور يو ا بي، يعني هاد راه مرتبطه مع هاد لا بورن بوزيتيف، وعطاتني لا ميزور ديالها عطاتني واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف، يعني 3.4. وبالتالي هاد البوزيتيف هنايا راه غادي يكون مع البوزيتيف ديال لو جينيراتور. اذا هذه هي لا بورن بوزيتيف دو جينيراتور، وهذه هي لا بورن نيجاتيف. بالتالي رجعت حتى لهنايا، هنايا غادي نلقى بانكم مرتبطه مع البلوس، داكشي علاش عطاتني هنايا واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف. هنايا راه عطاتني واحد لا فالور بوزيتيف، وعندي بان راهكم هي اللي مرتبطه مع الموا، وهاد لا فالور وهاد لا بورن بوزيتيف ديال الفولتمتر راه مرتبطه مع البلوس. 5. Écrire la tension UAD en fonction de UAB, UBC, UCD, calculer sa valeur. إذا بالنسبة ل UAD هو هذا entre les bornes du générateur، هذه هي UAD. إذا عندي هاد لي ديبول هادو كاملين sont montés en série avec le générateur. يعني شنو غادي تكون UAD؟ إذا UAD كتساوي UAB plus UBC plus UCD. إذا بالنسبة لليو ا بي راه عندنا لا فالور ديالها هي اللي كيعطيها لي، هاد يو ا بي هي اللي كيعطيها لي الفولتمتر في 1. إذا في 1 كيعطيني 3.4 فولت. بالنسبة لليو بي سي إذا هاد الفولتمتر راه كيحسب لي يو سي بي، وحنا كنعرفوا بان يو بي سي كتساوي، اذا هنايا يو بي سي كتساوي موا يو سي بي. اذا عندي انا هاد الفولتمتر في 2 كيحسب لي هاد يو سي بي اللي هي موان 2.8. اذا موان 2.8 سي 2.8 فولت. اذا هاد يو بي سي سي 2.8 فولت بلس يو سي دي هي اللي كيحسبها لي هاد لو فولتمتر 3 اللي كيعطيني 5.8 فولت. اذا يو ا دي يعني لا طونسيون بورن دو جينيراتور غادي نحسبوا هادو كاملين غيعطينا 12 فولت. اذا هنايا طبقنا لا لوا داديتيفيتي دو طونسيون.